الله معكم. اليوم شيف كارميل رح تحضر لنا كيك بالحامض والجوز. المقادير رح تطلع بعد شوي على الشاشة. رح نقلكم شو المكونات تبع الكيك: زبدة، سكر، بيض مفصول، برش حامض، عصير حامض، طحين أبيض، بيكنج باودر، حليب، جوز مطحون ورشة ملح. مقادير الكيك هني: زبدة 230 جرام، سكر 200 جرام، بيض 4 بيضات، برش حامض 4 حامضات، عصير 4 ملاعق صغيرة حامض، طحين أبيض 430 جرام، بيكنج باودر 4 ملاعق صغيرة، حليب 250 مليلتر، جوز مطحون 110 جرامات ورشة ملح. بلشنا مع كارميل. رح تبلش تحط لنا الزبدة بالميكسر. الزبدة لازم تكون حرارة الأوضة، لازم تكون طرية. اوكي، بدنا نحط أول شي الزبدة والسكر. دورنا الميكسر كرمولة. بدنا ناخدهم ليصيروا بيض مثل الثلج. بلشنا بنخلط الزبدة قلنا مع السكر تيصيروا بيض مثل الكريمة. لكن الكريمة صارت بيضة، بدنا نزيد صفار البيض. بدنا نزيد صفار واحد ورا التاني. هي ياخدوا بعضهم شوي شوي. عم بتشوفوا كيف صارت الزبدة مثل الكريمة. من بعد ما الزبدة أخذت البيض رح نزيد لهم برش الحامض. وكمان عصير الحامض. رح ننطر شوي لياخدوا بعضهم ونرجع نحضر نحن الطحين مع البيكنج باودر ونزيدهم عليهم شوي شوي. المكونات اللي حطيناها اخذت بعضها. بدنا نبلش نزيد عليها طحين. خلطنا نحن الطحين مع البيكنج باودر، بدنا نزيدهم شوي شوي تدريجيا. كارمل رح تزيدهم شوي شوي.
نحن بهالوقت دورنا فرننا على حرارة 180 درجة تياخد بده شي 5 دقايق بنكون نحن خلصنا. بيكون حمي اخد ال 180 درجة. خلصنا الطحين، بدنا نزيد عليهم الحليب كمان شوي شوي. لكن خلصنا الحليب، بدنا نزيد الجوز. رح تاكلوا اطيب كيك كتير طيب. من ايدين الشيف كارمل. بهالوقت نحنا بدنا نوقف خفق لانه خلصوا اخذوا بعضهم كلهم، وبدنا زلال البيض اللي فصلناه بدنا نضربه لوحده ونرجع نزيده على المكونات اللي عملناها. خلطنا كل مكوناتنا، بيبقى عنا زلال البيض بدنا نضربه بالخفاقة تيصير كمان مثل الكريمة. نحط له رشة ملح. نحن هلا بدنا ننطره شي 3 دقايق بس يطلع يصير مثل الكريمة. بدنا نزيد على المكونات اللي خفقناها بالاول. زلالنا صار ابيض مثل الثلج، صار فينا هلا نوقف ونخلطه مع مكوناتنا الاساسية. عملنا زلال لوحده، خلطناه مع المكونات تا نحصل على هالفقاقيع اللي بتكون بقلب الكيك تيطلع معنا مثل السبونج. هالكيك اللي عملناه نحن رح نخبزه بصينية تقريبا قطرة 30 سنتيمتر. اوكي، لكن الشيف كارمن عم تخلطنا اياه بعناية. مثل ما ملاحظين الخليط صار متماسك واخد بعضه منيح. صار فينا هلا نحطه بصينية الخبز. الصينية مثل ما قلنا قطرة 30 سنتي، رح نحط المزيج فيها. وهلا بنشوف كيف رح يطلع بالفرن. رح تاكلوا اصابعكم ورا.
خلطتنا صارت جاهزة تنحطها بالفرن، والفرن صارت حرارته كمان للخبز منيحة. تقريبا رح ياخد معنا شي 35 دقيقة لل 40 دقيقة، يعني نحن رح نعير 35 دقيقة ونشوفه إذا كان بعد بده شي 3 دقايق 5 دقايق رح نرجع نحطه. بنشوفكم بعد 35 دقيقة. يعني رح تفرجينا كارمل كيف رح يطلع الكيك من جوا، هيك فو سبونجي وبيشهي، بعده سخن. هلا بعد شوي بندوقه بس يبرد. الكيك صار على الدواء، رح تدق لنا اياه كارمل وتعطينا رأيها فيه، ونحن وانتو رح نضل مع تواصل. تابعونا مشاهدينا الكرام، ونهاركم سعيد، وان شاء الله أزمة الكورونا بتمرق على خير.